بعض الموظفين ما يحب تضغط عليه، اتركه يجيب لك التارجت. على غرارهم عندك نوع من الموظفين اللي يشتغلون بالشركات انه انت اذا ما تابعت وياه ممكن ما يداوم، يغلس، يجي متاخر. النقاط الجوهريه للقائد ان يحدد طبيعه الموظفين اللي داير ملف. هل هذا الموظف احنا نحطه بخانه النجوم تتعامل وياه بشكل مختلف؟ هذا يعني اليوم وزنه بالسوق، عنده علاقاته، بالعاده يكون بالمبيعات والتسويق، ممكن يكون بالمجال المالي، يعني إلى خصوصيته. لازم يكون الاتفاق وياه على الشغل مبني على تبادل مشترك للمعلومات، انه انت هذا المطلوب من عندك، انت شنو اللي تحتاجه من عندي، خلينا نتفق على طريقه. هذول النجوم مهمين جدا، واي شركه بدون لاعبين نجوم ممكن تفشل.